الفوضى، يزونا من الوجه الصحيح، يزونا من الاخلاق السيئة اللي نشرتوها يا جزائريين في بلاد الناس. يزوا تمثلوا الجزائر بأسوأ صوره. اللي يجي للخارج يجي نهار نعود نقول اني جزائرية، يتلفتوا الناس يهربوا. جزائر عليه اللي يجي لهنا يلعبها محلب، يلعبها فايق، يلعبها voyou، يلعبها سراق، يلعبها bandit. مثلتوا الجزائر أسوأ صوره. اكو عبالكم هذاك مهدي الوطواط واش عمل مع ال live اللي داروا؟ مش غير هو، كثير منه يمثلوا الجزائر بأسوأ صورة. هما في الجزائر ما يحملوش الجزائر، هما يجيو من الخارج هما يبدوا تولهم الوطنية في الدم وهم هربوا منها، ويولوا يسبوا في ذيك البلاد وفي تقاليد هذيك البلاد. واش دخلني فيه من هذم؟ انا عايشه في نص القر. قالوا لك بالسيف روح ولي مسيحي؟ ما قالوا لكش. احكم الديانة تاعك واحكم التقاليد نتاعك، واحد ما راح يدور بك، ولا تتدخل في الديانة تاعهم، ولا تتدخل في التقاليد نتاعهم، ولا تتدخل في السيرة نتاعهم. انا عايش في بلاد الناس غريب، نحترم هذاك القانون، نحترم هذيك الناس اللي عايش في نصهم، ما ياثرش فيا باعتقاداتهم، وانا تنا نمثل بلادي ونمثل العروبية باحسن وجهه. واحنا لا والله، مين نروحوا نخمجوا، مين نروحوا نخمجوا. ما فهمتش وعلاه الجزائريين مين يروحوا يا لطيف الملطف. مش غير في فرنسا، اي في كل الدول الناس تشكي. عليه الله اعلم. ما فهمتش كي شغل احنا نحبوا واحد يجي لبلادنا يسب لنا الشرطي، ولا يسب لنا الدركي، ولا يسب لنا ناسها، ولا يسب. ما نحبوش. اذا اللي ما تحبوش واحد يديروا في بلادك ما تديروش انت في بلاد الناس. يا ربي يمثلوا الجزائر باحسن صوره. يقعد كي يحكموا واحد عط الخيف يقول يا ربي ما يقولوش هو جزائري. يا ربي نحب غير واحد يمثلوا، مثلا واحد انقذ انسان، واحد بطل. يا خالتي نحبوا جزائريين ابطال مش منعوتين بالصبع. الحمد لله، هذه غير بنت بلاد. اروحنا يزونا من الفوضى، يزونا.